10 10 10 10. ريال ريالين برايس 60 برايس مقص ريالين وين هبا ريالين ريالين وين هبا ريالين المغرب ان شاء الله وين هبه ها؟ ليه 20 ايوه جنوب ما شاء الله ها في كبير كثير يا لا ما عندي شيء ثاني عندي السبع 10 ريالين كم حبه لا 10 يعني دي برياني ريالين اكيد برياني لا مقص 56 20 10 حبه 20 ريال 20 ريال ايوه 10 حبه 20 ريال 5 حبه 10 ريال كم هذا 10 ريال لا 10 20 10 حبه 20 10 حبه 20 ريال 10 حبه 20 ريال 5 حبه 10 ريال ها ما مشكله منك عادي على كيف بس نو 15 ما है مشكله عادي ريالين لا 10 حبه 20 ريال 10 5 5 حبه 10 ريال 10 حبه 20 5 حبه 10 ريال 10 حبه 20 ريال ريالين كل ريال ده 20 10 حبه ريالين لسه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ما مشكلة كم واحد في كثير 10 لا 10 كامل 10 برايس كام شوف المقص انظر ريال 1 ريال واحد ريالين 10 10 حبة 20 ريال 10 حبة 20 10 حبة 20 20 ريال 10 حبة 10 ريال नहीं है मगर कभी في 58 لا شوف صار مقص कभी 57 जेनी मर्जी ले लो كم 20 كم حبة حسب هذا اعطيه جوج هذه وهذه 10 ريال هذا اعطيه جوج اثنان